ساتية أبي خيي ولا شنو خيي؟ ولا ساتية أبي خيي ولا شنو خيي ولا شنو ساتية؟ ها؟ هذا شيء ساتية أبي خيي ولا شنو خيي؟ عم تسأله أنت. أنا قلت لك ابن خيي، بقول ابن خيي ولا شو ابن خيي ولا شو ابن خيي؟ ايه؟ شو بكون شعب من ايدك؟ دول بيطلعوا لبرا مشان شو يسوي؟ بيطلعوا لبرا. يلا. اطلعوا لبرا، مفيش محتار، اطلعوا لبرا. سليم. حطوها بالرقبين، يلا. هذا برا واقف. ولا حدا بيشتغل، اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا على السريع، على السريع. انت فيك على اليوم ليش مكبر راسك؟ انا الله بديكوا، انا انطق الله. كلت من الدرج، كلت من الله، بتحكي معي باحترام. بيت بشاشة، بيت ايدي بكله على ايدي، فهمت شو عم بحكي مع ربي؟ انا مش قيمي ده. ايه بالنبي قيمي ده. بأوسع عم بقول لك. خلص قيمي ده. ولا كلمة وينك؟ قلت لك الله انا اكبر قاضي منكم بايدك انا. انا بحكي معك، بتحكي معي باحترام احسن هيك ربك. فهمت شو عم اقول لك؟ فهمت شو عم اقول لك ولا ما فهمتي؟ فهمت شو عم اقول لك؟ عم بحكي معك، فهمت ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت. فهمت ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت. فهمت ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت او لا؟ لا ورا. فهمت ولا ما فهمتي؟ فهمت. خلص من الطرح هلا وشوف شو بده يصير فيكي. تعرفوا بلا قلم كان بلا بلا. خلاص ايدي ايدي it's okay. ايدي خلاص خلاص ايدي ايدي it's okay حبيبتي خلاص ايدي. ايدي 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 مالك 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 ايدي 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 انا عم بعتذر، انا بس عم بعتذر، انا بس عم بعتذر، عم بعتذر بس يا اخي، عم بعتذر والله. شو بدك شو بدك شو بدك؟ يا اخي والله عم بعتذر، والله بحكي مثلا، والله عم بعتذر يا اخي، ما يا اخي ما يا اخي يا اخي لا عم بعتذر يا زلمه، انا عم بعتذر يا اخي، انا عم بعتذر والله عم بعتذر يا اخي، عم بعتذر والله. لا لا باحترام عمل لها. يا اخي ما في شو ولا انا عم بعتذر. انا عم اقول لك على اسم مصطفى قواس، انا بيحكوا مع الله باحترام، بيحكوا. شفت الترى، شفت رئيس الحكومه بدي كسر المحل كله، انتوا والله رح ناقص عليكم ناطركم وعسكري تبعون برا، انا مسؤول حزب البعث، يعني شوف شو عمل لك الله ما شايف. خلص والله بحكي. واذا بشوف حدا عم يحكي كلمه قسما بالله انتم صيدليه على الارض. انا بعتبرها كنت صيدليه لان هلا صارت صيدليه على شوف شو بدي اعمل معكم. الله ربيته. بس بدك تعمل واحد ليه بدك تسكر؟